without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. مرحبا guys، اليوم راح نلعب لعبه انا ومارسيل. راح اغمض عيني وهي تخلي اي شيء بحلقي، شيء بحلقي، وتقول لي شنو هو هذا. اذا انا عرفته انه هي تخسر لي هديه، واذا انا ما عرفته راح اخسر لها هديه، وهي بالعكس همينات تغمض عينها واخلي شيء بحلقي، راح اذا عرفته راح اشتري لها هديه، واذا ما عرفته هي تنطيني هديه. يلا تعالوا وياي وخلي نبدي ونشوف شو راح يصير وشنو هو الطعم اللي راح تحس بيه وشنو هو الاكل اللي راح اجيبها وانطيها اياه او هي تنطيني اياها. يلا 1 2 3 با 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 با. يلا مارسيل، يلا مارسيل، غمض عينك. 1 2 3. لا تفتح ايدك، لا تفتح ايدك. بس خل احكي، ما يحتاج. لا ما يحتاج، لا تفتح ايدك. راسي. ليش انت بعيد؟ ليش خايف؟ انت اخاف من عندك احمد. لا لا راسي. ماكو شيء؟ لا. حشرة شيء؟ ماكو شيء. اريد تحسين الطعم. سامحتك من كل قلبي يا محبوبي، سامحتك. شلون الطعم؟ موجوع قلبي والتعب بيه من واحد يكون دمه بارد ساكت ديما جابت غلطي ما يدويش تلعب عليها العشرة. احس مخنوق عايش ما ادري شلون. سويت؟ على شو تضحك؟ ايش سويت؟ صرت جنك ميزان ساحرة. عاد روح، بعد لا تشاقى وياي ولا هذا، تروح. هو هذا شقه لو حزوره لو شنو هو؟ سوي like للفيديو. يا معود، يا شنو هاي؟ هو انت ما اتفقت تجي وياي، ما قلت لك حزوه عليك، قلت لك حضوقك. تروح يا معود روح. شو اتفقنا؟ شلون طعمه حلو؟ هو احنا شو اتفقنا؟ احنا هيك اتفقنا؟ ما طعمه؟ احنا هيك اتفقنا. هو هيك غير طعمه. هو طيب؟ طعمه بس قولي طعمه شلون؟ لا احمد عن جد يعني عيني احترقت. والله العظيم عيني قامت تحرقني. يعني هو هيك يا احمد، انت قلت لي انا ضوقك يا ما قلت لي دب عليك. والله طعمه؟ شنو والله طعمه؟ تحرقني عين احمد والله العظيم. لا عن جد عيني قامت تحرقني. انت ما قلت لي انا زوعت، انت زوعت علي ما ضوقتني. يلا شباب، اذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناه، تنسون like للفيديو وسووا مشاركه وشوفونا بحلقه ثانيه. هو ما قلت لي هيك.